فلفل تيفي سلام وصلناي أبكل قرنعات عالم بمخوان مدبات فلفل تيفي تكاتاتلو كبراتن كبرانن نلومي زبلنا مدبات حزنا متئنا لنا كم تلمود سناي مكتتال نابزي بوطح نخبتح شير كمون أبو تاريتو زلكم حسابات نختقرفولنا بتحتنا نحبرنا لايكون فيديونا أزيو حقازي سلزغونه لايك اتوكم بالكن كلنا نابزا مدب لايكاين وحد لايكاين رسع بعبي إجن سبسكرايب بمقبار أبالات بيتسب فلفل تيفي خدكونو داقيمة بتحتنا يعدم نابتزلو مدبات كبلكم داقيمة سناي مكتتال قديمة بزاز مسطتني مدب كجمر كبراتن كبرانن تمي كاب حدا قصاب شو سوا ثلاثة راب واحد مربعة تدخل قلال ثلاثة قلال جوا أتهوركب نايز دلية لا لا أبجي دمت أسمعنا هيدا أما خبصنا فيش مبلغ زي أفيديو نعزوبو زلنا سنة بباوي تمي هيبوبيو نتمي هيبوب زي فلت يلن بكوميداوي بارتاتو كمون بأزي فلو يزخونا قدي راب أباقرنا إرترا كابتوم جمرتي دمتاويان مخوانو كلنا نفوتو حقيو بقى بعلي توقتي بقى كل دساوت اللي دلنا عي وقتي والحنتي بمتى مخرداك كترد انها اي تخدني بقى وقتي ونعصوا أزياز مسطتني أباهلا سلازلا نابزاز مسطتني مدب كبلكم كم اون دقريمي نزوم أزينا أنخور علومن أنحبون لهم سنة ببنياتاتنا يوتيوب خفتو سلازلو أبناتهم يوتيوب انداخدنا سبسكرايب بمقبار كنا تابعهم بتحتنا خقلت يفوتو نابتا مدب كبلكم سناي مكتتال أنا انتاي بالمسلكة حدار مالسي موجود داس ديكونس زي موقع قاسيزو كمي حجي أب حدار أتيمسي بزح سباسي معري شكوري ناتي سبيتي كونجو غلا كوميتات يكون حدارسي سلس توادا دسكا يكونن حدار كاس وحسنت زفتر انتاي دا زي موقع قاسي حدار مالتيسي أنا ندي جيرلكي أنا دي هون كن عدت لاني تيكي أنا دي هون كن أمريكا تيكي ساخاني بسالا جنزبين دي خاتكال كفيتكا كمزي دي يكون كمزي جيزي أب جزي باس زفتر موقع قاسالله نحر أب جزي قريتشت توقع قص نحر اللخا عبتزمت خالق قريتشت نفتحسي ربن تخفل على اللخا مالي تردي هاني يا سدرا ناسي 35 عمت 4 عمت قل قبرا تايس لزخوني نحر لك سوشيال ميديا سلازي نبر قلقلا يكون بقى اي وقع قصن يمنيرو ببت زمصوا تخغبرو خول حلافنا تسكيم يم زخون نيرو ترديهان ابوها محرستو يدو اديها اب وغاد اجي انوي تخوينو ناي بوتاتنا حليفني كمتناتم ابينا عبدنا نرخو ግን كم زبلكو خايبقى اجي تنقنق ناي فتح وي تنق ناي حدار غريچ زخون دلو تموقق قاسي at the end of the day كتواقع قاسي بلك متى ابتزمص ناي حدار غريچسي اربون متى ما خيتخفل ترديهن اجي انا زي خاب ناي 6 عامت فرقان تمكر يا زارب زلخو مالتي بعد ميتك انتايلا تغلصخا نسمع مالتي قتيلون كبراتن كبرانن تقاتلتي فلفل تيفي اب ኢትዮጵያ ዘመናዊ ሙዚቃ ዘተአታተወ ኤርትራዊ ሰላም ስዩም ንሐርበኛ አቦና ወልደ ማርያም ወዲ ሐወሚዩ አቡ ሲሙ ወልደ ማርያም ድማ አይነ ሱርየም ዝነበሩ ሰላም ስዩም ወልደ ማርያም ኣብ ዘመናዊ ሙዚቃ ኢትዮጵያን ኤርትራን መሪሕ ተራስ ተጻወተን ጌና ዝጻወት ዘሎን ጊታሪስት እዩ ናይቤክስ ባንድ ኮኖሮሃ ባንድ እግርዘት ከለኪ ኢላ ጥራሕ ዘይኮነስ ከም ጥላሁን ጎሰሰ አለማዮ እሸቴ መሐሙድ አህመድ ብዙነህ በቀለ ዘአመሰሉ ምስ ብዙሓት ውርያት ነጥበባውያን ዝሰርሐ ዓብ ተራስ ተጻወተን ሙዚቀኛ እዩ እቲ ዘገርም ነገር አበርክቱ ኣብቲ ቀዳማይ ወለዶ ተደሪቱ ኣይተረፈን ምስቶም ሲዕቦም ዝመጹ ከም በዓል
ኣስቴር ኣወቀ ንዋይ ደበበ ተዋሲኡ እዩ ምስ ቴዲ ኣፍሮ እውን ሓቢሩ ዜማ ቀሪጽ እዩ ቅዲ ሙዚቃ ሰላም ፉሊ ሉዙብ ረሓ ዝህብን ኣዝዩ ምዕቡልን እዩ ቅድን ድምፅን ጊታርን ሰላም ንምርዳእ ሙዚቃ በዓል ሞንጎመሪ ጆርጅ በንሰን ቢቢ ኪንግ ሳንታና ከምኡ እውን ካልኦት ናይ ጊታር ሰብ ሞያ ምፍላጥ የድሊ ተኸቲልዎም ስለ ዛዕበየ ብውሕድ ንዝኽሪ ዓርኩ ተኽለ ተስፋስጊ ዝተጻወቶም ዜማታት ምስማዕ የድሊ ከም ድላየይ ፍቕረይ ተለመኒ ንንገሮም ስድራና ዝኣመሰሉ ዜማታት ምጥቃስ ይከኣል እዚ ኣብ ሙሉእ ዓለም ዑደት ዝገበረ ስነ ጥበባዊ ምስ ኣህጉራውያን ሙዚቀኛታት ኮይኑ ብዙሕ ሰሪሕ ብኽእሎቱ ከዓ ኣድናቆታት ሪፉ ንሰላም ስዩም ዝፈልጥ ሰብ ብቕፅበት ምስ ኣይቤክስ ዝተባህለት ባንድ እዩ ዘተኣሳስሮ ኣይቤክስ ባንድ ኣብቶም ዝዓበዩ ሆቴላት ኣዲስ ኣበባ ከም ራስ ሆቴል ዝኣመሰሉ እዮም ዝፃወቱ ነይሮም ምንጭ ሓበሬታ ኤፍሬም ተኣምሩ ምስ ጋዜጣ ሓዲስ ዘመን ኣብ ዝገበሮ ቃለ ምሕተት ዝተወስደ እዩ ምንጪ ወዲ ሰውራ ናቕፋ ፕረስ ቀፂለውን ክቡራትን ክቡራንን ተኸታተልቲ ንድሕሪት እስከ ክመልሰኩም በዓል ናጽነት ኣብ ዝቀራረበሉ ዝነበረ እዋን ቀንዲ ካብ ንዝክሮ መደብ እንታይ ነይሩ መደብ ተዓወት ብስፍሕ ዝበለ ኣብዚ ቻነል መደብ ተዓወት ኣብዚ እንዳተቀራረበ ዝኸይድ ዘሎ ጽምብል መበል 36 ዓመት ናጽነት ሃገረ ኤርትራ ዝተፈላለዩ ናይ መደብ ተዓወት ዝነበሩ ንድሕሪት ዝመልሱ ዝኽርታት እንዳምጻና ክነመሓላልፎ ምዃና ደጊመ ብትሕትና ክሕብር ፈቱ ንምጅማር ግን ከም መጀመሪ ዝሓስኩዋ መደብ ስለ ዘላ ናብታ መደብ ከብለኩም ተማጋይ ሸይር ይኹሞም ኣለኹም እስከ ሙሉእ ሽምክ ንገሪዮም ሙሉእ ሽምክ ንገሪዮም ሲልቫና ኤፍሬም ይበሃል هو سيلفانا إفريم تبهال أبي ختم مهاري مع الهزانات مو على هزانات عبيتي أبي يمزمهارو عبيتي هزيا وروتا يمزمهارو عبيتي أرجو تسبوتنا نستنك أبي يمهارو أب ويا وروتا ويا دا جنة ويا هاي سكول تقولا أرجو تسبوتنا نستن أب أوروتا أب جونيور أب هاي سكول مهارو عاب سبايك كنداي زخون أبي مهار وي أب داوروتا وي أب تغسيان وي أب مسجد وي هاي سكول وي أوروتا ملو حسابات سريح كتغلي غي ملو حسابات سريح تغلي زوبا انتاي مالتي زوبا تفلتيها؟ فلتاني لعلي انتاي مالتي لعلي هو سماي ها؟ سماي مالتي لعلي حقا نفعتي لعلي مالت سماي مالت كون غير وي لعلي مالت كابت تحتي برخ زبل بوتا مالتي لعلي وتتحت كابت لعلي تحت زبله صبوق مرسيو حراي سيلفانا مسلا حتى تمن زراعي بلحصي تداهله تاي مالتي اسكي كتطاقوا عليكم كتملسا تقربكم طراي صنحو تمن زراعي بلحصي تداهله ابياتكي اسكفتني ها تداهلو نفعت زوالي تمن زراعي بلحصي تداهله تاي كوينو وتي تمن ديو انت كوينو تداهلو تا كوينو مدهان تتمن دي تداهلو تا كوينو مسكيناي كم زيلو نقول عفو تدفيوسي قاو شعو تميري نفاس ماتيو كم جرا كلا عبيلو أو لك عبيلو شعو أبا عينو أتيوه واي مسكينة تقولا أتي تمن استدهل له مغنيات مريت تمنسي تحتي مريت سلازغي دورونا مس قبري دورونا قد تقولنس بقليلو أبا عينو أتومو يدهل هراي خاتكي أفريكا سي انتهي مالتيو سكي تفلتيا أفريكا مالتيو انتهي مالتيو أفريكا مالتيو أفريكا مالتيو أتقولا أفريكا مالتيو من يتا ريكا انتهي أفريكا مالتيا ريكا مالتك أفريكا مالتيا بتقلالو
أف نايريكا يخونمو ها أوه أطولا أفريكا مالت نايريكا وينايريتا أف مالتي أفريتا تزبلوا كمان تبونيرنا أفريكا ناس نفعتي زاغوالي راي أسكرلو كبراتن كبرانن تكاتاتلتي فلفل تي في كمزي كتكاتاتلو صنعكم بلوط سنت ببنيا كوميديان ساندياغو زمحلالفو زنبره مدب ندحريت مليسكم كخون تسفا يغبر اذا مدب نختقصل ابوتا ريتو زلكم حسابات كتغدفولي دغي مبتحتنا كحبر فوتو قصيلون اب كال زلو مدبات كبلكم دغي مسناي مكتتال نزي اب فيديو نعزوبو زلنا هصان زيفلط هلو دخون بفلاي ابزسحقو فيديوتات ويكا ابزسحقو زرربات زقل عزي قدني بدحريت زصنحكا هصان ألبرت ناديو غزا غزيولا ألبرت اتي كبكي دحري كسحق زرق قلعه ابناي بوزحات مسحقات فيديوتات بسفيح تزرغحو فايرال وصيو زنبريو أديو كم تتبل فيديو ودي قدمي فايرال كوينا موصا اب حنتن اشتي تكال غبر سناي ننبر نيرنا نمغبن غزا خراين كنركبون نصقم نيرنا مبزحتي معلتات ودين احواتن بسنك اتي استوهالله كفلي تمرتي نابيت تمرت ايكودن نيروم مغنياتو حصرات غنزب سلازنبرنا تبل هيوت بطعمي كبيدي نيرو لومغن حنتي مسحق فيديو ودي نخلو تاريخنا قيراتو كباب زي تودى هنصا منبار كساب غزا مونان بصحنا كل سال ألبرت وديو ازين سدرا بيتنا عبي بركاتيو انو حجي ازه هصان ألبرتن اديو حدش غزا غزيولا يركب هيوت كوميا نابكال مدبات كبلكم دغي مسناي مكتتال حجون مسحده ازيو عبز خونه سنت ببنيا كلاليكم عبد الله ابو بكر كند امباسرحيو كند تصصر زيتنغرولو سنت ببنيا كم زفلت ابز حلفه معلتات مبزحتيوم سنت ببنياتات هاجرنا بحده ازيو عبي زخونه ورايت اخاخيبوم قنيم يوم ابز قصل مدبناون اتمدب بسفح زبله ناباكم كنقربو مخوانا دغي مخبري فوتو قصيله نابزي زيتزمرلو وي زيتنغرلو سنت ببنيا خبلكم حدا كابتوم عند حقوق موسيقى هاجرنايو ازيو رقيق كلت زونن اقنابارن موسيقኛን عبدالله ابو بكر كينو مقنبارن مهرام كيبوردن اب حيلو درسات زيمان قطمنون عبي ابركتو غيرون يغبرالون نسو زقمروم سرعاتات موسيقى زمهازوم مأتون مسغاغرن موسيقاتات تذكرتن تدمصتنيوم نابكال مالك يبلكا نزي مسكرو البوم يمانه ገብረ ሚካኤል ባሪያ ዘመን ዝተሰሜት አልቡም بقعتن ገላጢትን አብነትያ سمعخا دغاغينكا زيت منو نونخا باتا زملس قناتاتن سطم وهاد موزيقان اباته تختيخو يركب مرأيا بسلتن رقتن عبد الله مزر اي درس باندن كلو نايتي اركان سنت بباوي هايله قبرو درفتات امقنبارون مصواتون زيرس عبركو تغيريو اب سعود عرب اب زنبرل اوان مستوم كواخبتي دمصاويان كوينو ازيو بوبلوت قطري ون بركت زبولو سراحات اقنابيرو مسيمانه ገብረ ሚካኤል ባሪያ الامين عبد اللطيف عثمان عبد الرحيم ابرار عثمان حقوس برهانن كالوتن زسرحوم غزيه تساغرتي طببات نابولدو بصيحم مس كبروم ينبرو الله عبدالله ابو بكر موسيقى ارترا عبي امن كورنا زنبره ارما زمناوي موسيقى ارترا انت بلنايون يوحدون بر اي بزحون من تينا قفا بريس شلم لما تركب دينغدي كده لما سنة سرعات مرعى اتي فحشون قم نغرانيان غازيطኛን ኤዲተርን ሄኖክ ፀሐዬ ፓስታ فريتن صقيتن غبركم منጪ سفاري بريس قديم غازيطኛ سامسوم هايله وستي بقدام يوم قام وسيدلكا قامكم دك أدام يوم قام وسيدلكا قامكم دك أدام دام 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 دام
فقري مقدام دام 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 فقري مقدام رومانا وتحتي رومانا رومانا ينحوي رومانا رومانا سامين حفتي رومانا سامين حفتي رومانا يتوي جزانا أنت رومانا رومانا يتوي جزانا رومانا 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 أنت حفتي رومانا رومانا يتوي جزانا كنت حقوس عدينا يتوي جزانا ሄኖክ ኣብ ሚኒስትሪ ዜና ቅድሚ 15 ዓመታት ተመዲቡ ክመጽን ከሎ ብጨንፈር ሰነዳይ ይስሩሕ ጀሚሩ ኣብ ውሽጢ ኣዋርሕኻ ብስሩሑን ዲሲፕሊኑን ክነኣር ጀመረ ምስ ግዜ ኣብቲ ሚኒስትሪ ብኤዲትን ቪድዮን ስልጠና ክቐስም ዕድል ስለ ዝረኸበ ተመሪቑ ናብ ክፍሊ ቴሌቪዥን ተቐይሩ ኤዲተር ኮይኑ ስርሑ ቀጸለ ሄኖክ ፀሃየ ነቲ ናይ ጋዜጠኝነት ሞያ ብጻዕሪ ክኢልዎ ጥራይ ዘይኮነ ድማ መሊኽዎ ልዕሊ ብዙሓት ካብቶም ትምህርቲ ጋዜጠኝነት ዝወዱ ጋዜጠኛታት ጸብለሊሉ ኣፍራይነቱን ብቕዓቱን ክዕዝዝ ተረኣዩ ሄኖክ ፀሃየ ፓስታ ንኽፋላት ዝኸይድ ሰፋሕቲ ቃለ ምሕተት ከካይድን ከሎ ሕቶታት ከየዳለወን ከይፀሓፈን ኣትዩ ዝደለዮ ሓበሬታ ይረክብ ብዘይ ወረቐት ኣቲኻ ሕቶ ከይደጋግምካ ንተኸታተልትኻ እንዳመሰጥካን ንነዊሕ ክትቅጽል ምኽኣል ቀሊል ተመክሮን ትምህርትን ኣይኮነን ዝጠልብ ልዑል ናይ ፈሎ ኣብ ሕቶ ንምቕራብ ክእለት ድማ ክህልወካ የድሊ ኣብ ዓውደ ጋዜጠኝነት ኣብ ሓደ ግዜ ጽምዲ ሕቶ ኣይተቕርብ ዝብል ኣሎ ዋላ እውን ብዙሓት ዓበይቲ ጋዜጠኛታት ዝበሃሉ ኣብ ሓደ ግዜ 4 ወይ 5 ሕቶታት ጸፍጺፎም ክሓቱ ይስምዑ እዚ መጀመርታ ነቲ ተዓዛቢ ስለዝነውሖ የሰልከዩ እቲ ዝሕተት ዘሎ ሞያዊ ይኹን ንኹልቲ ዝተደራረበ ሕቶታት ስለዘይዝክሮን ነተን ዝዘከረን ጥራይ ክምልስ ዝፍትን ወይ ንኹላተን ጥዕምጥዕም የብለን እሞ ዝዕግብ መልሲ ኣይህብን ሄኖክ ፓስታ ግን ኣብ ዝመዳይዘ ኣቀራርቡ ፕሮፌሽናል እዩ ኣብ ሓደ ግዜ ሓንቲ ሕቶ እዩ ዘቕርብ ንኣብነት ተመርዒኻዶ መዓስ ቆልዑኺ ክንደይ በፂሖም ኣበይ ከተቕመጥ ኣለኻ ዝኣመሰለ ድርብራብ ሕቶ ብሓደ ግዜ ክሓትት ኣይስምዓን እዚ ሓደ ካብቲ ንጋዜጠኝነት ክሳብ ክንደይ መሊኽዎ ከም ዘሎ ዘርኢ ኣብነታት እዩ ኣብ 4 ኣስመራ ተወሊዱ ዝዓበየ ሄኖክ ፀሃየ ፓስታ ከም ሰብ ሕውስ እዩ ምስ ሰብ ናይ ምልላይ ልዑል ክእለት ድማ ይውነን ብኡ ምኽንያት ብዙሕ ሰብ ዝፈልጥ ንዕኡ እውን ብተመሳሳሊ ብዙሓት ሰባት ይፈልጥዎ በዚ ክእለቱን ተውህብኡን ድማ ንቃለ ምሕተት ዝቕርብ ሰብ ኣብ ምድላይ ክጽገማ ይረኣየን ፍሉይ ኩርናዕ ዛንታ ዘለዎም ስድራ ቤታትን ውልቀ ሰባትን ሒዙ መሳጢ መደብ ክቐርብን ከሎ ንገሊኦም ስወረ ብኸመይ ከምዚ ኢሎም ናይ ውሽጦም ክዕልሉ መሪፆም ኢልካ ክሳብ ትግረሚ ዝገብረካ ጽፉፍ ስሩሑን ኣቀራርቡኡን ክሰልጦ ዝሕግዞ ናብ ዝብል መደምደምታ ከዓ ይወስደካ ሄኖክ ፀሃየ ፓስታ ወናኒ ሄኒፓስ ኢንተርቴይንመንት ዝብል ቻነል እዩ እዛ ሄኒፓስ እትብል ስም ካብ ቀንዲ ስሙን ሳጉኡን ዝመንጨወት እያ መሃርን ኣዘናግዓን መደባት ኣብ ምቕራብካ ኣበርቲዑ ይሰርሕ ይርአ ኣሎ ቀንዲ መይኡ ኤዲተር ብምዃኑ እቲ ዝያዳ ብልጭ እዩ ከም ስሚዒቱ ገይሩ መደባቱ ኤዲት ክገብሮም ስለ ዘኽእሎ እዚ ብስሉን ቁም ነገረኛን መንእሰይ እምበኣር እዩ ሰንበት 3 ግንቦት ምስ ወይዘሪት ሰሊሆም ግርማይ ናይ መርዓ ስነ ስርዓት ዝፍጽም ዘሎ እንኳ ሓጎሰካ ምስ ክብርቲ መጻምርትኻ ውላድኩም ይስዕመኩም ብምባል ከዓ ሰናይ ትምኒታትና ንገልጸሉ ምንጪ ሳፋሪ ፕረስ هنينا ودلو زي بلو كل نقر لك عادي تعديدو وصلوا ملك بنعلي بتحتي وشتي بقدام يوم قام وسيدلك قام دك قدام يوم قام وسيدلك قام دك قدام دام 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 فقري مقدام دام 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 فقري مقدام رومانا وتحتي رومانا رومانا ينحوي رومانا رومانا سامين حفتي رومانا سامين حفتي رومانا يتوي جزانا أنت رومانا رومانا يتوي جزانا رومانا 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 أنت حفتي رومانا رومانا يتوي جزانا كنت حقوس عدينا يتوي جزانا ክሳብ ብኻልእ ቪድዮ ዝምለሰኩም ጠጥዕሙ ሰሰናይ ጠጥዕሙ ደቅሪመይ ንዑስባት ውድቀት ውድቅኒት ሃገራዊ ክብረት ዘለኣለማዊ ዝኽርን ሰማዕታትና ወትሩ ዓወትና ሓፋሽ ፍልፍል ቲቪ